السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة اخرى من برنامج سيرفي معنا، اول برنامج مغربي متخصص في رياضة ال surf في المغرب. حلقة اليوم حلقة مميزة واللي فيها غنكتشفوا الطريقة الصحيحة باش نوقفوا فوق la planche ونجدوا اول موجه ديالنا. في هذا معنا واحد الدري سميتو ايدير، غندخلوا معاه للبحر باش نسيرفيو. ملي كندخلوا للبحر وقبل ما نجدو شي موجه خاصنا لابد نشوفوا واش مقادين فوق la planche، يعني خاصنا نكونوا ديما في الوسط وراسنا مقاد. زيد على ذلك رجليا خاصهم يكونوا مجموعين وما يكونوش مفرقين. في ال ramage ما خاصنيش نرامي بزوج يدين في نفس الوقت. يعني خاصني نرامي باليد اليمنى عاد اليسرى. وملي كنكون فوق la planche ما نكونش ناعس، خاص ديما صدري يكون طالع. و une fois حسيت برجليا قاستهم الموجه نحاول نوقف، وكاينين بزاف ديال الطرق باش نوقف، وكيف ما شفناهم في الحلقة الثالثة من برنامج سيرفي معنا مع جلال بوميا. والطريقة الاولى اللي هي نحاول نهز الركبتين ديالي شوية لقدام وكنوقف على الرجل اليمنى عاد اليسرى. الطريقة الثانية اللي هي نسبق الرجل اليسرى عاد اليمنية. وبالنسبة للطريقة الاخرى واللي هي في الاساس كيقوم بها اغلب ال surfeurs المغاربة اللي كيعرفوا يسيرفيو، واللي هي تنقيزه وحده وكنوقف على زوج ديال الرجليه فوسط la planche.